السلام عليكم، اسعد الله يومك عزيزي المتابع بكل خير ويا مرحبا به. اليوم عندنا رحلة يا عزيزي المتابع في عالم الايش؟ في عالم ايش؟ القراصنة. طبعا عندنا يا اعزائنا الكوب اللي بنشرب فيه في الرحلة، عندنا بوصلة، وكذلك عندنا، تفضل اخوي، الله يستر الله يستر الشيطان، اموره طيبة ما التفت عليه. طيب معنا وش اسم الطير يا ابو الشباب؟ شرشبيل. شرشبيل بدا ينزل، شرشبيل بدا ينزل، شرشبيل يرحم امك يا شرشبيل. تعال تعال تعال، حط، لا يخاف لا يخاف، هو خاف يمكن من السفينة وكذا ريزو، معنا ريزو king in the north، welcome. my lord، هلا والله. هلا ومرحبا. والله ابو شس اللعبة اسمها Sea of Thieves، بتنزل ان شاء الله على ال Xbox في شهر 3 March، وكذلك على ال Windows. واللعبة cross play اللي تسمى تلعبها على الجهازين، سواء كانت على ال Xbox او على ال PC. اللعبة جدا متحمس لها، اللعبة جميلة، الكلام اللي يطلع عنها جميل، ف let's go يا king in the north. وش في وجهك كذا يا اخوي؟ وش في وجهك؟ تحداك وجه، الله عليه يا سلام. لا لا ممكن تصوب هنا على راس المدفع، ت hold مثلث لو سمحت. ضغطت عليه بعدين. يا سلام، بعدين راح اديك يا حيو يا قليل الادب. يا اخ جايش جايش، شو قصفتني. مشترك جديد، الله يعطيك العافية على الاشتراك. يعني هذه اخرتها قصفتني وانا مسوي كابتن ولابس قرصان، واخرتها تقصفني. هاي سفينة واحد ضدنا ترى، اللي قدامي هذه اللي على البحر. ايه اطب لها يعني اروح؟ تعال تعال نزرف، شوف شوف يا اخي ما اشوفك، وينك انت؟ ايه راح يلا تعال. تعال. والله اني نذل. تعال تعال، جتني خطه، تعال. وينك؟ تعال خلينا نفك، تعال تعال خلينا نفك المرساة على السفينة وننزل. يلا يلا تعال، فك فك فك. شلون؟ هذه؟ هد مربع، هد مربع. واضح ان هناك قراصنة النذاله صدق. نعم نعم، يعني اصبر، ايوه خل الفها بس. أيوة. لا لا، فجرها فجرها، ولا ما نقدر نصقعها بشيء. خلها في نص البحر تروح. طب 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 يلا، طب طب طب. والله يا حمصتي. خذ العلمين، خذ العلمين اللي ببلاش، خذ اللي ببلاش اول. اي واحدة اللي هي وش؟ okay، اللي هي the stash of Captain Bones. يا سلام عليك، حلو. هذه اخذنا المهمة هذه الان، صحيح؟ ايه خلاص، يلا يلا let's go let's go. سفينة الذيب. طيب وين ال map؟ شيء يبين لي عنها؟ للحين حين او لا، لازم تعرفها كذا عشوائي، بس بوريك كيف نعرفها، بس تلحقني هنا. okay أيوه. okay ترى ما اشوفك، ما اشوفك يعني مغطي ترى الحين. قال لي هي يا شيخ. okay صرنا نشوف. تعال الحورية ذا يرجعنا لسفينتنا اذا ضاعت. okay shortcut رهيب هذا صراحة لو سمحت. اوه واحد زرب سفينتنا، تعال تعال خلينا نذبح. شلون؟ بسرعة بسرعة يا قليل الادب. اضرب اضرب. ايه ما عليك ما عليك ما عليك، ما يعيش ما يعيش الجبان، ما يعيش. ما مع item شيء؟ لا ضعيف رجال. يلا العظيم سق يا ذيب مهمتك. ابشر ابشر طال عمرك. طب لا لحظة لحظة، في يسار في يسار بداح، في يسار في يسار، بنصدم يسار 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 يسار. شلون في يسار زيادة ما يلف؟ ايه خلاص هذا اخر شيء، خلاص ايه اخر شيء يسار، خلاص خلاص. اوه ما عليه ما عليه ما عليه، مطبات هوائية. ابى اروح اسد فتحات فتحات يا رجل. اي فتحات؟ انخرمنا من تحت الذيب. يلا اجي اساعدك ولا اكمل على هنا؟ لا لا مزهل ازهل ازهل ازهل، امسك. مشكلة ما اشوف. ازهل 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 ازهل. ها؟ ازهل. بعدين قاعد اسد الفتحات، امسك. ما عليك. ريزو عندي الدرب تمام، انا جايك جايك بساعدك. ما ثق فيني ثق فيني، خلاص خلاص سديت فتحات الحين، بس كبير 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 الحين. لا والله ما سديتها. لا لا وين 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 وين؟ سديت خلاص. شلون سديت؟ ها؟ شلون سديت المويه انت؟ سديته بس اسمع، اضغط ال B طلع السطل، طلع السطل بسرعة. طيب بس قاعد ال B طلعت السطل. طيب هذا هي بعدين السطل، فضل مويه، فضل مويه بسرعة. لحظة يا شيخ، خل بحط المرسال، الله ينكب ابليس. والله سفينتنا راحت فيها يا اخوي. لا لا ابشرك ابشرك، انزل انزل انزل. لا ترميها في نص السفينة تستهبل. اجل وين ارميها فيه؟ برا برا برا. طيب والله كابتن فاشل. يا ابوي انا ثبت السفينة خلاص. اسمع اسمع، ما عليه ما عليه ما عليه، الامور في السليم. لحظة في فتحه شيء. والله مشوار يا صاحبي. وش؟ لا لا خلاص هذا فضت. خلاص الامور طيبة الحين. اي يعني بالله القرصان لو سمحت، وين يا ابو؟ نبي الاخ الحبيب هنا. ولا جيب ذا الرخمه ذا، تعال هات هذا الطير الثاني يا جماعة يعني. وجه خاين. وخر يا عادي. ها اسمع الذيب. طيب اسلم. تعال يلا وينك؟ خلك عندك خلك عندك خلك عندك. تعال الطاولة هنا. تبي اكمل عزف ولا اوقف؟ لا لا مو الحين مو الحين. اضغط مربع. ها؟ اضغط مربع الطاولة. مربع. حط المهمة. مربع الطاولة. قصدك X؟ ايه في مهمة. The safe of captain. Okay بعدين حطها. Propose vote vote. ايوه pick up. Pick up ولا vote؟ Vote. لازم نصوت انا وانت لان موافقين على المهمة. صحيح موافقين. نعم نعم. هنا ترى في دكتاتور سم. بالضبط. اي تطلع الكلمة لاني قرصان الحين. اسف بغى يصدق الرجال. Vote to cancel ولا لا؟ لا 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 اضغط RB. ايوه وحط الخريطة اللي فوق. حلو يا سلام. حلو. شفت ايش الجزيرة هذه؟ الان أيوه. دورها في الخريطة، الخريطة الكبيرة، دور مثله. الجزيرة هذه دور مثلها في الخريطة الكبيرة، إيه؟ الخريطة الكبيرة ايش كيف اطلع الخريطة الكبيرة؟ تعال معي تعال معي، ما بيدك، لا موجودة في السفينة، تعال. Okay جيتك جيتك. اظلمت يا ابو شو اسمك؟ طيب خلك يا رجال ما عليك، خلينا نعرف وش شكل الجزيرة أول. ايوه. طيب شكلها وش ظنك شكلها زي ايش؟ لحظة انا اقول ريزو بما انك واضح انك ضايع. انا ضايع؟ خلني اشوف البوصلة اللي عندي لان البوصلة اللي عندي شكلها ادق من اللي في هذه. حلو؟ لحظة شوف الدرب. لقيت الدرب. ايوه شفت لقيته من البوصلة ترى مو منك. هذا طيب يلا وجه. معك بوصله بالصدق. طيب يلا اصبر. شوف جزيرة، شوف هذه اللي حط عليها النقطة. ايوه والسفينة حقتنا، يعني لازم نتوجه north east. فوق على اليمين. يلا احنا متوجه. اوه انس نايف جوا معنا. الله اهلا انس. لحظة لحظة، اول شيء يا انس لانك تاخرت لو سمحت الرحلة هذه تكون طباخ، اطبخ لنا تحت شيء. واعزف اعزف لنا. Welcome انس، منور يا صاحبي. نورك يا بعدي. يا زين soundtrack اللعبة يلا. الظلام. ابداحم بي منك مهمة. اطلع في النص، العمود في النص ده، اطلع فوق، شوف لي وين الارض. هذه العمود ده؟ اي ارقاه؟ اي وانت معطيني مهمة الزلايب اللي اروح استكشف لك فوق. يلا بس ما شفناك قبل شوي كيف تسد فتحات. راح انا قرصان، انا الكابتن فونك. بس يلا ما عليه. والله تشوف شخصيتك انت هون. صادق؟ انس اي والله نفس شخصيتي ترى، انس نزل شراع. طيب يا عيال خليني اقول لا بس هو وين شراع في النص. اي سلام عليك. طيب امسك ال angle، امسك ال angle الشراع ولف يسار. اي angle؟ Angle على اليمين. اي والله يا سلام. بس يا عيال والله انا حاس ان بنغرق الدنيا. نعم صدقني امورنا طيبة. امس ما شفتني يا شيخ ذبحنا يمكن 7 سفن ما طحنا ولا مرة. في واحد يعزف تحت. هو ساعد فوق. ها اي انا قاعد استكشف لكم. عايش جوك. اي وش والله هيك انت ورا ما تركض لا قسما بالله. انس مرساه الذيب نزل. يقول لك الله يسعدك يا سعد يوفق، بشرنا عن صحتك. يا ولد شو سويت يا؟ وقفنا. هذه الجزيرة. يلا يا سعد تعال تعال نط. والله نط والله نط معك روح. نعم انا الكابتن، ما انتم وراي لازم تصيرون يعني. طب اسمع ترى في اعداء ضدنا. شو اسمه ما ادري وش اعداء. معي سلاح، معي مسدس لا تخاف. انا اكبرك من ورا sniper انا. انت تقول اعداء صادق؟ في اعداء في enemy. اي والله شوفهم يمين. هيك شلت واحد. اي والله، تعال تعال تعال. الثاني down. الله عليكم يا عيال. طيب اضبطكم. الذيب الحين اضغط RB، طلع RB. الخريطة الصغيرة ذي. ايوه. حلو، خلينا نعرف وين مكان الكنز بالضبط. خلاص، اللي بيلقى الصندوق بياخذه له. والله لا لا، دقيقة دقيقه. لقيت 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 لقيت. معليش يا كنت هب عليه. اتكلم باك. هاي كنزي. Discovered by ريزو. اصبر، انا نسيت وش اللي يحفر. وخر وخر، اصبر. الله الله اكبر عليك، ايه الحلاوة دي؟ جاء مشهد اخذته. سينمائي. اخذته. الله خذ. اخذته اخذته. بزر في السفينه. لعلمك. لا لا يا وسخ، لا. مخترش من البغبغان. تعال تعال تعال، السفينه. طب خل نروح، خل نروح نودي الكنز السفينه. انا في يلا السفينه. امشي. في السفينه، امشي تعال، يلا اصبر اصبر. واصل في enemies عن north west عليهم. يلا. بس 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 بس، جايك جايك، اصبر. سيد. I thought I heard heroes. وش اسمه؟ ايه، ليفر جوني ليفر. روح كمل كمل كمل، اشوف اشوف يمين يمين بعد الجزيرة ذي، اكسر يمين مرة، اصبر روح. لا اله الا الله، الدنيا به. هذا وش السفينة اللي صادمه هنا؟ جايب ام العيد. معليش معليش. يمين. ايه. في سفينه، يا اخوي انا الحين يلا اشوف، فما بالك. لحظة لحظة يا اخي، وين راحت السفينة ذيك؟ والله قارني. انا اشوف المويه تدخل علينا في السفينة تحت. والله شلون ما صدمنا؟ لا لا. انا قمت بديت ارجع يا ابوي. والله انت اللي عبيتها بالطراش. اخرس يا انس. انس، في جزيرة على ال north west، وقف عندها. المشكلة ما اعرف ال north. ايه. لا حول ولا قوة الا بالله يا اخوي، هج ال controller. لا طلع السكي، شو اسمه ذا، السيف. حول، ابي ارقى الدراج ماني بقادر. اضعنا ماشي. عاد عندك المرسال ترى، ما جربنا. والله قارني شيء ذا. امشي شوي شوي. ايه، الجزيرة قدامك بالضبط. طيب طيب يا اخي، ما يرقى يلف يمين. طيب خلني الف يمين وارقى. لا خلاص خلاص. طيب انا مشوار بنص ساعة، شوف الوالدة تبيني واجيكم. الله يستر عليك. okay، لا هذا جيت جوانت عليك. بيفك القناع يا ابو عابد. والله تخيل سلسلة القناع تنتهي بفكة ببغاء. فرصتنا فرصتنا. بس يا اخي ما اقدر اشوف، ما اقدر اغير. لف يسار، الحين لف يسار، لف يسار، لف يسار. اسمعني، لفيت لفيت يسار، لفيت يسار. زود الف يسار بعد. ايه بس يا سلام عليك، كمل كمل لف يسار، كمل. وقف. طب هد هد، وقف وقف، خلاص خلينا نوقف، وقف عشان ازهل يا ذيب، ازهل، وقف. يا شيخ اللي يجي يفزع لك. بفزع لك وطحت تحت. ريزو ريزو، صح عليك. عمرك طحت. معليش معليش، كمل كمل، انا كنت بجيك والله ما اخليك والله. لا لا لا، انا رايح ريزو. هذا اسمه الهجوم. والله لا وقف، ما يمديني عليهم يا شيخ. وقف يا لون انتم كيف البطلة. يا سلام علي، على وجه المدفع. وقف. صح صح عليك يا كبير. صدمنا صدمنا. الله، ما عليه ما عليه ما عليه. في قصف، في قصف يجيك من الجزيرة اللي على اليمين. طلقته طلقته ترى. اطلقني، ارفعني فوق، ارفعني فوق فوق فوق، لا تطلق كذا، ارفعني فوق. وينك انت، وينك؟ انا في المدفع نفسه حق انس، شوف راسي طالع يطل من المدفع. اي راسي؟ كانك عنتر. خل اشوف وينك. كانك عنتر. ايه شفت راسي. ارفعني فوق، ارفعني فوق. ابشر ابشر فوق ابشر. يلا انا بستقبلك، بستقبلك تحت. تعال فوق هام السحب. لا لا لا، مو كذا مو كذا مو كذا. وينك؟ ما اشوف. والله رحت بعيد، رحت الجزيرة الثانية يا عمي. جاني الاعلان حق الجزيرة من كثر رحت بعيد. فرش. اي ينكب ابليسك يا سعد. لحظة لحظة يا ابوي، بسم الله الرحمن الرحيم. من وين طلع؟ yo hey، ذبحت القرش. hey ايوه. You've been sentenced to die on the sea. Hey, hello, hello, man. How are you? شلون يسمعنا؟ شلون يسمعنا؟ شلون يسمعنا؟ I don't know والله. انت جالس تتكلم ترى. Hello, yeah, can you hear? Can you hear us? You are from France. Do you know زين الدين زيدان؟ حقيقة راكبنا. زيزو زين الدين زيدان. Do you know him? No. You don't know Zidane. Come to the prison please. Come here. صوت عليه، صوت عليه. والله صدق قصدي Come. سعد. يلا شلون اسجنه بس؟ اضغط select. ايوه select. بعدين my crew. ايوه. وتشوف اسمه Wild Grape. شوف في vote عنده، vote to lock. طلع برا. طلع جبان يا go escape go run run. ها انس. وش الو انس، وش تشجع انت؟ انا مدريدي صميم. اوه ما نقول شيء. اصبر لحظة خليني احفل معكم عشان اخذه هنا. يلا عشان تحس انك سويت مجهود. ايه حفل يا بسرعة. اخذت عليكم. يلا عليك. يلا السفينة. وين السفينة؟ السفينة هنا يا الغالي. وين؟ طيب. جمعوا مؤن من البراميل. وبنصدم تايتانيك. لا لازم نساعد. لا ضبط. ضبطت يا عيال. يا ساتر. انا بديت اعزف عشان لو متنا يعني نكون على يجي توتر. والله احتريت. واحد جيني قدام عيال. تعال خلينا نسوي هنا تايتانيك هنا. تعال. الله. In my eyes. لا يا حنيس، وش الدقة يا اخوي؟ تعال شوف، تعال هنا واضغط Y يا ابو عزه عشان نشوف الدرع من جوا كيف شكله ال cannon هذا. ايوه عند راس المدفع. ايه عند راس المدفع اضغط Y. R او R او ايه. ايوه بس خليك كذا. يا سلام عليك. اقبول. انا اقول خلوه. شكلك تو جاء. لا نشوف هل ممكن يعيش ولا لا. هذا اختبار له. شلون جاب عزه؟ صوت يا رجال، صوت عليه بس. صوتوا. شلون؟ زين الطيارات. لا صوت على السجن. okay صوت. المسجين. صوت عليه. تسجن مين؟ صوتوا عليه يا عيال. وليه؟ اضغط escape ابو عزه، بعدين مستر فيفا وحطها vote to lock in the brig. ايه خلنا نشوف تعال ريزو. في انقلاب، صار انقلاب. يا وسخير صار انقلاب. تذكر ذاك اليوم صحيح. ما ارضى انا. تذكر وش ذا القرف؟ وخر انس لبس. يلا ها. ادخل. يلا انا جوا. اجيب راسك. اخلص لا تضحك على راسي لو سمحت. لف يمين انس. انا يمين انس. لف يمين انس. لفيت. تكفى وجهني زين يا ريزو، طيحني عليهم. ازهل. خلني بفك الربع اطلع الشرنقن. يلا ازهل. جاهز. ايه ارفع بس حبه، ارفع حبه. بسم الله. ارفع حبه قايل لك ارفع حبه. جمال يعطيكم العافية يا جماعة، مشكورين، نراكم على خير ان شاء الله. الحضور موج كلكم ما قصرتوا. بنتعشى وبنرجع. يلا يعطيكم العافية، سلام.